مدينة مثل موصل ثاني أكبر مدينة بالعراق سقطت خلال يوم واحد، بينما مدينة آمرلي ما تتجاوز كمساحة المدينة ونفوسها حي من أحياء الموصل. هذا محيط غرب آمرلي، من هنا تتجه إلى تكريت محافظة صلاح الدين، وحيث يتواجد الدواعش في هذه السلسلة من الجبلية، وهذه المناطق هي مناطق دعم للدواعش، كانت تأتي إلى شمال آمرلي. لا والله يوق صبح ساعات دور بيش 10 ساعات 6 دقائق كنت تسقط عن صغار المكان. هذا خريطة آمرلي. هذا ناحية آمرلي. راح أشرح لكم من بداية الأحداث من 10/6 شلون إجا الفوج هنا. شرح تورن جوسترغورا بدأت الداعش من موصل التي سقط، وبعدين صلاح الدين كان اتصال بيني وبين محافظ صلاح الدين ورئيس مجلس محافظة صلاح الدين، واكو اخوة يعني موجودين بموصل، هم كان اتصال هاتفيا بيننا وبينهم. فصار خابرني قال استاذ مهدي ترى سقط موصل وتوجهوا على صلاح الدين. هم خابرني محافظ صلاح الدين قال
ماكو شيء، بس ورا ساعه خابرته اتصلت وياه قال سقط محافظه صلاح الدين، هم سقطت. فراسا انا تهيأت يعني بداخل ناحيه عامر جماعه القاده الموجودين في داخل ناحيه عامر شرطه طوارئ طوز والعشائر الموجوده في داخل ناحيه عامر والجيش الموجود يعني اخوان الموجودين داخل ناحيه عامر هم ابناء ناحيه عامر بدايه. اخ سوينا قوه مشتركه موجودين احنا هنا من الفوج ومن الحشد الشعبي والمديريه. هذا المكان الذي احنا كنا نواصل بيننا وبين داعش هاي المسافه، هسه راح نوصل مكان احنا هجمنا عليهم وهم هجموا علينا، يعني بهاي الخط هذا كان ساند بيننا وبينهم. هجوم الداعش شوف من البرضه من بسطملي على أبو حسن على آمرلي. شوف هذا إمام حسن، مقام الإمام الحسن. تم الهجوم من منطقة البرضة التي نحن الآن متواجدين فيها، وأمامها منطقة آمرلي التي تبعد من هذه الدبابة إلى منطقة آمرلي تقريبا كيلو 200 كيلو ونصف. تم الهجوم وكان تخطيطهم أن يهاجمون مقام الإمام الحسن عليه السلام، مقام الإمام الحسن مقابل هذه الدبابة. وصل الدبابة إلى هذا المنطقة ما يقارب 600 متر يبعد عن قبة مقام الإمام الحسن. آمرلي كانت محاصرة 360 درجة وقد حوصرنا 85 يوما. يا اهلا وسهلا، يا اهلا مرحبا. تفضل. يا اهلا، تفضلوا يا اهلا، استريحوا. Siz Türkmen'siniz? من تركمان. Ben Türk'ü başarırım. ويا اهلا وسهلا. Ben babam Türk. اهلا وسهلا ترك فرس باسم مذهب قرداشلو. مذهب. ادويه ماكو، اكل ماكو، كهرباء ماكو، غاز ماكو، وجو حار انت عيش، جو حار بتموز والناس صيام. كان عندنا حصاد حنطه، حصاد موسم حصاد كان عندنا. هاي الحصاد اكو قسم عندهم اكو قسم ما عندهم، بحيث ما صار عنده ولا ما عنده نفس الشيء. تعال شيل الحنطه، اكو تراكتر على الغاز طاحونه، هاي تطحن الحنطه وناس يخبزونها على كرتون على شيء، على يعني ماكو لا حطب ولا غاز وكذا. وهذه في ناحية آمرلي لدينا 3 هاونات في كل ناحية آمرلي. كان نعالج ب3 هاونات هذا كل المناطق اللي احنا دار مدار اطراف ناحية آمرلي. الله أكبر! وهذا القرية التي كانت بيننا وبين العدو هذا المسافة تقريبا حدود 400 متر. فمن شفنا الدواعش لعنة الله عليهم من أخذ موصل، من سوى هاي الأشياء على تل أحمر، والنوبة يجي على بشير شمالنا حدود كركوك. من شفنا اليزيديين ما تخلصت من عندهم، الشيعة والمسيحيين والكل. فإحنا رأسا أخذنا استحضاراتنا وطلعنا الشباب على السواتر. رأسا قلنا ذولا ما يرحمون بحد، لأن ذولا لا عندهم دين، لا أخلاق، لا شرف، لا غيرة. ناحية آمرلي يطوقه، شوف من الشرق قرية ألب شكر وقرية ألب حبش، من الشمال قرية الوادي وقرية ألب حسن، ومن الشمال الغربي غرب يطوقه
البرضة، ومن الجنوب قرية باشا قلان وقرية اشتبه. تطوقوا ناحية آمرلي بالكامل. هاي السواتر اللي موجوده هسه اخر شيء ورا فك الحصار ناحيه آمرلي، قمنا نحفر هاي السواتر، قلنا نضرب طوق في ناحيه اطراف ناحيه آمرلي. فهاي المناطق كان نوصلها الا في حاله ليل يكون، نوصل لهم اكل، نوصل لهم ماء والشرب، هاي الشغلات يعني ما كان نوصل، لان اكو قنص بهاي المناطق الموجوده عندنا، قنص في النهار ما نقدر نوصل لان سيارات مدرعه ما عندنا الا بالليل يعني. كم واحد هنا؟ كم واحد؟ عندي 4. انت عندك شنو؟ أنا نص. هذا بكيسي والاخ؟ أنا 10 وانت شنو عندك؟ نص. طيب عتاد ايش قد هنا جويت؟ عندنا كفي. عندي بس دوشكا لو عندي بكيسي؟ بكيسي ودوشكي. عافية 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 عافية. نادي والله بشوف؟ حدي تسمع؟ تمام. اي شوف عزيزي تجون ويانا، هي رمي ما اريد بدون امر لا ترموا اي شيء. ها احنا هاي عتاد نحتاجه، اذا صار شغلات امور اقول لكم ترموا. بالليل ساعة ب 12 جينا على هاي القرية، لأن قاموا يأذون المقاتلين عندنا موجود يأذونه بالقناص. منا طلعنا ست قاذفات 7 طلعنا توجهنا على هاي القرية. توجهنا قلت لهم خلينا نضرب حتى شوي يخف من شو اسمه الجماعة، ما يقدرون يطلعون يعني بس يطلع يضرب قناص، يطلع يضرب قناص. Şimdi gösteremez ne hardan vururlar bizi. Bizi emirli de vurur, kendimi bittik istem irilemesinler. Özleri de vurur, adam adama geçmiş. Bunlar hepsi kadar fiyatı. حيوانات هي اللي بتعالج. تمام. هذا الشارع وصلوا هسه اقول لك وين الماطورات؟ العدو وصل لهنا والنوب رجعناهم لهنا، منا جماعة تعمل هاي سيطرة. رجعوهم لهنا، شوف صاروا بهاي البيوت. هسه هاي البيوت 9 عدد 9 مقتولين به. في اليوم العاشر من حصار آمرلي والذي يصادف 10 رمضان أتينا من بغداد بالطائرات وهبطنا في هذا الموقع لمساندة أهل آمرلي وتدريبهم وترتيب أوضاعهم الميدانية والعسكرية، حيث كان الدواعش يحاصر المنطقة بالكامل. هذا باشا قال كل منطقة كله يضرب على الهواء. ماكو ما جاي راح مودينا على الدكتور. حيث كانت أعدادنا تتراوح إلى 100 نفر تقريبا. أتينا من بغداد لمساندة المدنيين العزل وترتيب أوضاعهم واستراتيجية العمل الدفاعي لمنطقة آمرلي، تغطية المنطقة لأن محيط المنطقة كله كان في محيطه كله داعش
الله بخير بنعم الله يسلمك. فيعني من صار دخول الى ناحيه آمرلي، المسؤولين الموجودين كانوا يقودون القياده، يقودون القوه هناك، كلهم مصطفي داخل ناحيه آمرلي في حسينيه مالتنا قاعده، وحقيقه من الفرح يعني مو متوقعين. قاعد زين. نعم كنا ندرب القوات الامنيه والحشد الشعبي على شلون يستطيعون حفر مواضع وخنادق شقيه، اول شيء يحمون نفسهم من هاونات ومن الاسلحه الثقيله مالت داعش. اللهم احفظ السيد السيستاني. اللهم احفظ السيد السيستاني. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا. يعني انت من الناس حتى لو ما عندك جهاد، خلي نقول ماكو الله يحفظ الساده، ما عندك جهاد وجاي يريد ياخذ عيالك اطفالك ومالك وحلالك ويذبحك، تسكت؟ خيار إلنا لو نصر لو شهاده، ما عندنا، اذا نستسلم هم يطبون يصير اباده جماعيه عندنا، فبقينا مصرين على هالقرار هذا، قلنا نردد قسم بحيث لو نستشهد لو ننصر. رغم الحصار ورغم الألم اللي كنا نعانيه، شحة المي وكذا واتصالات ماكو، بس نتذكر هاي الأيام اللي هنا يعني شيء بغاية الروعة والله. مطعم خاص. اي والله. شوف هاي الطرق كنا نسلكها، الناس يستهدفنا من المناطق من هناك. كان ميت هنا قاعد، كان يستنى الماي مال يجيبون هذا مال حكومة التنكر ماي صالح من بئر، كان هو يستنى وضربوا من أبو حسن، كان هجموا علينا من ضربوا من أبو حسن هاون اجى على بطنه والله، مشان مال داعش هاون اجى على بطنه والله توفى، كان ابنه قاعد هنا راحت رجله. أنا حسيني أمر كذي يا شارع آمر. بزبط دكان داير محل داير وقال بردان حاجات طالت شختك قال خصشتين بردان قلت قولا أرضينا يرضهم قال أنا بهردا مش تستمزح قال ماني أفارض الأمر. أهلك الذين من قبلكم كانوا إذا سرق فيهم. هذا شهيد فاضل ابني الكبير استشهد هذا بالآمرلي ناحية آمرلي هاي الفترة الأخيرة. ها هو الشهيد البطل عادل فكران في ناحية آمرلي، وهو أول شهيد. هذا اخوان الشهيد عم رشيد هذا اخوي الشهيد اصغر واحد من عندنا استشهد في قاطع قسوي، هو الحمد لله والشكر في سبيل الوطن راح. هنا كنا نجمع الاهالي المدنيين، نجمعهم في هذا المكان والجرحى
ويتم استهدافنا من الدواعش بقذائف الهاون، بحيث في يوم من الأيام نحن متجمعون هنا وسقطت القذيفة في هذا البيت. يلا تفضل. السلام عليكم. هلا وعينك. شلونك عيني؟ شلون صحتك؟ هذا مكان سقوط القذيفة. جاي من هاي. هذا مكان. شوف هو كان يضرب منا. هذا دواعش؟ هذا دواعش كان يضرب منا. حد يشوفون على جماعته وين تصير؟ هذا افلام دواعش؟ هي افلام دواعش. هذا كان يضرب منا، حاطه هنا يضرب. شوف هنا هم كله داعش. بطرافنا 36 قريه صارت علينا، يريد يذبحونا يعني يخلصونا بنوبه. احنا دافعنا نفسنا ودافعنا الاولياء. كان الفاصل بيننا وبينهم من هذه المحطة حتى الساتر. الساتر يبعد تقريبا 700 متر. هذا الساتر أمامك. كانت أول نقطة بيننا وبينهم 700 متر. سقطت هذه المنازل الأمامك الثلاث، الأصفر والوردي والأحمر، سقطت بيدهم لمدة 4 أو 5 ساعات تقريبا. هاي تقول داعش أخذ هذا البيت هذا. احنا انسحبنا منا قاومنا. هسه يمشون علينا، هسه يمشون هذا نهر وادي ما شاء الله. هذا تصوير دواعش. اعلام حربي داعش. هذا انقتل مات. نردوا هذا القتال وخلنا الفيلم الصفار. هذا أمير انقتل. وأمر الله. أرسل حج أرسل. عيني محل تواجدك. مقر حجي. خوش عيني، هذا الجليكانات العبوات اندليت مكان هنا الشارع يعني المسدود. صحيح حجي صحيح. خوش عيني، كنتوا تحذرون منهن لا توصلون هذا الشارع. انتظرونا هنا نشوف شنو وضع هذا. بس انا بس ايش اسمه يكون بس انا وحسن اطب يعني حتى يبين الامور. بس انا وحسن اطب حتى تبين. اي هناك لي ورا، رجع لي ورا. رجع. اكو شباك نشوفه من الشباك. من ورا. روح والله شوف لي من ورا. البرميل يبين بس المسطرة منك يبين المسطرة. من فوق شو اسمه؟ الآن هذا مفخخ. انسي تمام كبسة. یه بمب الان آره. این بشکه بمب سعیده. ابو مصطفى ترى قوي. يعني سجل ويطلع. يلا سجل توكل هسه راح اشتغل. اشتغل. يلا توكل اطلع. بطارية بجيبك؟ خالي رجع لي ورا ترى تفجير قوي. من حجم من هالباب مو؟ اي من هذا.
صياد. وين محل وجودك؟ وين محل وجودك؟ داخل صياد خويا، داخل صياد قريب عليك. تمت معالجة أكثر من 12 منزل، وما تزال عملية تخريب تجري من قبل الهندسة لكتائب حزب الله. التفكيك، وإذا لم يفكك نقوم بتخريبه، إذا لم نستطع تفكيكه نقوم بتخريبه. استعجل. الصاعق والتيب، الباتري عندي صاعق وتيب. حاجينكو جماعة التصوير. جماعة سرعة وجهها أبو معصومة جيبوا موت. مصطفى جاهز؟ ارسل حبيبي سمعك. لم يستطيعوا الدخول إلى المدينة، كانوا يمتلكون أكثر من 7 دبابات، ولكن لم يستطيعون الدخول إلى المدينة كما قلت لك. بارك الله فيك. وكانوا يمتلكون الأسلحة المتطورة، ال 23 ال 12 ونص ال 14 ونص، بالإضافة إلى الهمرات، بالإضافة إلى السيارات الحديثة، بالإضافة إلى ما ترون الدبابات. والآن سوف تتجولون في داخل المنطقة وترون الآليات المحرقة من نوع البيكا. نار كثيف بالحمرات. اول ما ضربناه وشلينا الحركه مالتهم، هذا البطل وياي كان موجود، الشرطي الحمايه مالتي كان من الشرطي الابطال، سوى هجوم عليهم اسمه معاوي هاشم. فاول بالبدايه قتل 5 من عندهم. باذن الله باذن الله ما خلوا رؤوس مال داعش باذن الله. عباس عبد الله طيوان نعم كذا بو يا ساعة كذا اللي قال مو مدرع على أرضه. إيش بو دامج ناقل مرد الله تصوير يدرد الله أو نفر لا شوف هلا دام على تقالب طلع بس كاميراني بحاربتها بردا işte. بردا ها بس شين ده يعني بردا بضو أوضو بالمرغوز. هذا تشوفه صراحة شوفه بس انت ثقت داي راسك فراس شاكن كم دبو هذا ابو ثار البطل هذا السوداني عمي. اي والله انا على صفحة بيت الجابة فارغه مع الظروف مالتهم، صناديق مع العتاد. وبئس المصير. كل من مغرر بهم السلام عليكم. سعادة المأجورين. يا مرحبا الله يسلمك. رواكم الله عندك. سعادة أبو شراب الكتاب. أبو شراب الكتاب. تعال جماعة داري.
أحسنت. الحمد لله. فليثبت بالمعركة يحصل. أما اللي لا سامح الله يصير عنده خنوع أو ينهزم، طبعا العدو ياخذه. واحنا يمكن شاهدنا ببعض القرى والنواحي بالعراق اللي أهلها ما ثبتوا داعش سيطر عليهم. نشاهد هذه القوات الكبيرة وهي تتجه إلى إنجانا لتحرير إنجانا وفق محورين مهمين، محور جنوبي يبدأ من بغداد ومناطق العظيم، ومحور شمالي نشاهده الآن. نشاهد هذه القوات وأيضا قوات أتت من آمرلي لتحرير هذا الطريق أيضا بإسناد وفك الحصار عن آمرلي. يعني نشاهد هذه القوات وهي تحتفل موفقين إن شاء الله.